السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى باش تكونوا كلكم بألف خير إن شاء الله. الفيديو ديال اليوم كما كتشوفوا معايا، فهاد الفيديو خاص بلي ماشين لافي، غسالة الملابس ذات الحجم الكبير. كانوا بزاف ديال الاقتراحات ديال المشاهدين اللي كيطلبوا مني انني نقدر نقدم ليهم بعض الغسالات اللي هي كبيرة وكتهز كمية كبيرة من الملابس. بالنسبة للنوع الجديد اللي كاين هاد السنة، كما كتشوفوا معايا غسالة الملابس من نوع سامسونج. بالنسبة للحجم، فكما كتشوفوا معايا هاد الاولى هادي فهي كتهز لينا 18 كيلو ونص وكتنشف 11 كيلو، يعني لو سيشاج. وهذه كتهز 21 كيلو وكتنشف 12 كيلو. كما كتشوفوا معايا هذا لو بروغرام ديالها كيفاش كتخدم. بالنسبه لاول مره غادي تعطيكم واحد لي زيتاب خصكم توزوهم، يعني تمروا عليهم عادي. فوالا، ومن بعد نتوما غادي تختاروا البرنامج اللي نتوما بغيتو. وكما كتشوفوا كل برنامج تيعطيك الحراره ديال الماء، وكيعطيك شحال من تشليله، وكيعطيك دورات تعصار تنشاف ديال الحوايج شحال من دوره. بالنسبه للبرامج هما هادو، كنحاول انني ندوزهم ليكم كاملين باش تقدروا تشوفوا كاع لي بروغرام اللي في هاد لا ماشين لافي. وكما كتعرفوا غسالة الملابس سامسونج راها يعني واحد الماركه عالميه، ولا كاليتي ديالها مزيانه، كلشي كيعرفها الحمد لله. كما كتشوفوا معايا فيها بزاف ديال البرامج، وكاين البرامج الخاصه ديال السيشاج، وكاين برامج مع برامج الغسيل. وبالنسبه للحجم الداخلي ديالها كما كتشوفوا معايا هو هذا. بالنسبه لهذا لو طومبور ديال سامسونج كيكون طومبور ديامون، كما كتشوفوا لينوكس ديالو من النوع الممتاز. كما كتشوفوا معايا هاد الفراكات ديالها راها عندها تقريبا 4 من النوع الممتاز. راهم بحال الاختلاف اللي كاين بيناتهم هو السعه والحجم ديال كل وحده. كما قلنا هذه الاولى كتهز 18 كيلو ونص والثانيه 21 كيلو. هذا هو النوع الجديد اللي كاين في لا ماشين لافي سامسونج من الحجم الكبير. غادي نحاول نخلي لكم القياسات ديالهم في اخر الفيديو باش تعرفوا الطول والعرض والبروفوندور ديال كل وحده، هكا باش كل واحد يعرف المكان اللي يمكن له يحط فيه لا ماشين لافي، واش هتجيه ولا ما تجيش. وبالنسبه ليهم هما هادو راهم فيهم نفس القياسات نفس الحجم، الفرق اللي كاين في السعه ديال الطنبور فقط. وبالنسبه للناس اللي بغاو يعرفوا القياسات ديال هاد لي ماشين، كما كتشوفوا معايا كاينه وحده 18 كيلو ونص و11 كيلو تنشاف. بالنسبه للتعصار ديالهم 1400 دوره. عندنا فيهم 95 سنتيمتر في الطول، 75 بروفوندور و75 في العرض. وبالنسبه للماشين الثانيه فهي نفس القياس، 95 في الطول 75 في العرض و75 في البروفوندور. اللي الوزن اللي السعه ديالها 21 كيلو و12 كيلو سيشاج. اصدقائي، كما العاده كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. شكرا جزيلا للتتبع ديالكم. كما العاده اي استفسار اي تساؤل خليوه لي في التعليقات، غادي نجاوبكم كاملين ان شاء الله. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.